فتحية بتنتقم والجرحي ما بيعرفش يرحم. المواجهة اللي الكل مستنيها أخيرا بتحصل. فتحية بتدخل في صدام ناري مع عيلة أبو العباس، والمرة دي مفيش رجوع. الجرحي بيتحبس بسبب مجدي، لكن هل ده هيكسره ولا هيشعلله أكتر؟ صديق الطويل وبرهان بيدبروا له مكيدة خطيرة ضد الجرحي، والسواح بيوصل لحد بيته ويهدده. لكن المصيبة الأكبر لسه ما جاتش. فتحية في خطر وجريمة جديدة بتتخطط، والضحية هتكون صدمة للجميع. الحدث اللي هيحصل في آخر الحلقة هيغير كل حاجة، وهيخلي الجرحي يتحول لوحش ما بيرحمش. مستعدين للصدمة؟ كملوا لحد الآخر عشان تعرفوا ايه اللي هيحصل. أهلا وسهلا بيكم في الحلقة 17 من مسلسل سيد الناس. بتبدأ أحداث حلقة النهاردة لما الجرحي بيوصل البيت ويتفاجئ بوجود فتحية، وأول ما بتشوفه تقوله: لحقته ولا مات في المستشفى يا جرحي؟ بيتخضوا عليه كلهم، واعتماد بتجري عشان تضربها، ولكن جرحي بيبعدها عنها، وبتكون واقفة مقهورة على حياتها اللي راحت معاه أمنة، وتقوله: طول عمرك خاين. ولكن فتحية بترد وتقول لها: انت اللي خاينة، خنتي صاحبتك وخدتي حبيبها. وبيدخل كمان عليهم عفيفي ويقوله: فين مجدي يا جرحي؟ وتبدأ المواجهة بين أمنة وبين فتحية، وفتحية تقول لها: أصلا ما بيطقكيش ولا بيحبك. وأمنة تقول له: طلقني يا جرحي. وفتحية تقول له: طلقها، هو انت فاكراه بيحبك؟ طول عمره بيحبني أنا. الكل بيجري على المستشفى عشان يطمن على مجدي، وأول ما بيوصلوا هناك بيتفاجئوا بسجاد، وبنعرف إن سجاد كان خدام عندهم قبل ما البيت يتحرق. وبيدخل عليهم الضابط وبيسأل مجدي ايه اللي حصل. أول ما سجاد بيقول أصل اتعور في الصاج، بيرد مجدي بيقول له: كداب، أنا اللي ذبحني أخويا الجرحي أبو العباس. بنلاقي بعدها فتحية واقفة قدام البيت المحروق، وهو يقول لها: ادخلي جوه، وقفتك لا هتصلح البيت ولا هترجع اللي كان. وتقول له: انا مستنيه خبر حلو يجيني من المستشفى ان مجدي مات. بياخدها من شعرها ويجرجرها لحد جوه، ويقول لها: اللي بتتكلمي عنه ده اخويا ابن ابويا، ومهما كنتي مش هتكوني اغلى منه. ويقول لها: انا قليل الاصل يوم ما حربتك من الحريقه، انا كان لازم لاجل دموع اخويا اللي سالت على مراته اللي ماتت كنت المفروض اشوفك بتهربي اتفسك وسط النار. تقول له: انا شفت في عينك الخوف من امنه وانا واقفه قدامها. قال لها: امنه دي جزمتها ب10,000 واحده زيك، انا اللي غلطان عشان حبيت عيله غلويه. وهي تقول له: ذنب اهلي ايه يتحرقوا ويموتوا؟ يقول لها: ذنبهم ان هم جابوا واحده شبهك ما تربتش، واحده قتلت واحده بسبب الغيره، امنه برقبتك. وبيرفع عليها المسدس ويقول لها: كان لازم تموتي، مش جدعانه مني اني اهربك، وعشان احس ان انا جدع لازم اقتلك. بيرفع المسدس عليها ولكن ما بيقدرش يدوس على الزنات، وهي تقول له: هتقدر تقتلني يا جرحي؟ بينزل المسدس ويفضل يقول لربنا: سبحانك خلقت الحب عشان تذل بالرجال. وبعد ده كله بياخد فتحية ويطلع بيها على راجية ويقول لها: خليها عندك. ولكن راجية تقول له: يا بجحتك، ما لقيتش غير عندنا؟ يقول لها: دي واحدة قريبتي وبحللها مشكلتها، بس عينك عليها، عايزك تعتبريها كأنها في سجن. وهي بتوافق، لكن بتعرفه وتقول له: على فكرة برهام وصديق الطويل انا سخنتهم عليك، وعشان كده هيدبروا لك مكيدة كبيرة. بيوصل الجرح المستشفى ويلاقي سجاد يقول له: اوعى تدخل، الحكومة جوه ومجدي قال ان انت ذبحته. ولكن الجرح بيدخل جوه ويقول له: قسما بالله يا مجدي انا ما بخاف، ولو ما اتعدلت من سكة الغدر اللي انت ماشي فيها انا مش هرحمك. والظابط اول ما بيدخل بيروح قابض عليه ويقول له: كلامنا في الاسم. وفي نفس الوقت ده بيرجع السواح للسبتية ويزعق مع رجائي ويقول له: قول للجرحي 24 ساعة، لو فلوسي ما رجعتش او حتى ما خدتش مفتاح الالماظ اللي في البنك هسقط كل يوم واحد من بيت ابو العباس. بنلاقي الجرح اتحبس في الزنزانة وبيفضل يفكر طول الليل يا ترى هيعمل ايه وليه اخوه عمل كده. وفي نفس الوقت امنة بتلم هدومها وبتروح تحكي لابوها كل اللي حصل، وانها مقهورة ان سماح الهواري اتشفت فيها بعد العمر ده كله، لان جوزها طلع خاين وكذاب وبيخونها العمر والسنين دي كلها. بنلاقي كمان نافعة لما عيالها وعمالين يتكلموا، وابنها يقول لها: هو انت جبتينا ليه هنا؟ وجوزها يقول لها: ايوه، اختي ما بتطقكيش ولا انت بتطقيها، جينا هنا ليه؟ تقول له: قعدتنا هنا ليها فايدتين، اي نعم هي مش بالساهل عشان بكره اعتماد، ولكن الفايدة الاولى ان ميادة تبقى جنب ادهم، والفايدة التانية الجرح يحمينا من الجباس. والاتنين يقولوا لها: هيحمينا ليه وهيتخانق لنا ليه اصلا؟ وبترجع تقول لميادة: المهم تخليكي جنب ادهم يا ميادة.
وفي نفس الوقت بيكون بيتم التحقيق مع الجرحي، ولكن بياخد 4 أيام على ذمة القضية. وبعدها بنلاقي سارة راحت لجوزها المستشفى، ويفضل يقول لها انت لازم تسافري، وهي بتكون رافضة رفض تام، ويقول لها مش عاوز ولادي يشوفوا اللي جاي هيكون دمه بس. ولكن هي تقول له انت بقيت وحش قوي، فين جوزي اللي انا اتجوزته؟ وهو يقول لها تسمعي كلامي وانت ساكتة، اللي جاي كله خناق وضرب ومحدش عارف مين هيموت قبل مين. خدي الولاد وسافري، وانا هاخد ورثي وهاخد حقي وهرجع لكم على طول. وفي نفس الوقت بنلاقي مرات عفيف الجديدة ومراته القديمة، والاتنين واقفين بيتخانقوا وسط المستشفى وبيشتموا بعض. وبنلاقي كمان راجية اتصاحبت على فتحية وتقول لها هو انت بقى قربته من الام ولا قربته من ناحية الاب؟ ولكن فتحية تقول لها اخته بنت خالتي. تقول لها ايه اللذاذة دي يا روح امك، ما تقولي تقربي له ايه وتخلصي. وترد عليها فتحية وتقول لها روح من امك، ما تغلطيش فيا، انا قاعدة هنا عشان اخد حقي. تقول لها على فكرة انا عارفة ان الجرحي قالك ما شوفش الشارع. تقول لها ما انت عارفة اهو. راحت قالت لها انا هنا موجودة في سجن جديد وبدلك انت مكان سجاد. بتستغرب راجية وتقول لها انا مش فاهمة اي حاجة. تقول لها اهلي كلهم ماتوا على ايديه، وانا مش ههدى غير لما اخد حقي، وهو مقعدني هنا عشان خايف على اخوه وخايف على نفسه، مش بيحميني زي ما قالك. راجية تقول لها لا بقى، انا كده عاوزة افهم كل حاجة من الاول خالص عشان اعرف مين اللي قاعدة معايا. ولكن بيحصل كمان الحدث الاكبر واللي هيقلب المسلسل رأسا. بنلاقي ميادة واقفة عند العربية بتعيط ومنهارة من العياط، وبنلاقي الصدمة اللي هتقلب كل الموازين. بنلاقي ادهم ابن الجرحي وامنة مضروب بالنار في دماغه. وبكده بتخلص احداث الحلقة 17.